هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان. سلامتكم، مرحبا بكم معايا من جديد. اليوم ان شاء الله خياتي la recette تاع اليوم راح نديرو خبز بالفرينه الكاملة في ال moule à cake. تبعوا المقادير معايا ان شاء الله. بسم الله. هنا عندي 3 حبات ولاد الدجاج، وهنا خياتي درت كاس حليب دافي وكاس ماء دافي هكذا. بعد ما نخلطوهم مليح، نزيدو لهم مغرفه تاع عشا تاع خميره تاع العجين ومغرفه تاني تاع السكر. نخلطوهم مليح. وهنا خياتي نجوزو للزرارع اللي عندنا. انا هنا عندي حبوب الشيا، هنا عندي زريعه الكتان مرحيه، وهنايا مغرفه صغيرة تاع سانوج. هادو ما درت مغرفه تاع عشا، وهذه مغرفه صغيرة تاع سانوج. وهنايا عندي تاني مغرفه صغيرة تاع حب رشاد. نخلطوهم تاني مليح. وهنا نجوزو الفرينة تاعنا. ها هي فرينه تاع القمح الكامل، ها هي. نديرو شوية في الاول، نديرو معاها الملح تاعنا على حساب الذوق تاعنا، على حساب الملح اللي تحبوه. هكذا. ونبداو نليموها ب la farine complète. وهنا نزيدو شوية تاع la levure chimique، ها نص مغرفه تاع لاتاي، مغرفه صغيرة كامل تاع لاتاي. ونبداو نلايمو، وما لازمش تجيكم يابسة، يجيكم شوية خفيف، ما ديروش قاصح باش يجيكم الخبز تاعكم يجي خفيف. شوفوا خياتي، هنايا انا جبت le moule تاعي، راني دهنته بشوية تاع الزيت، ونزيد ندير له شوية رقائق الشوفان هكذايا باش تجينا هذيك القرمشه تاع الشوفان من فوق الخبز. وهنا هاوليك خياتي الخبز تاعنا كيفاش، شوفوا la texture تاعو كيفاش تجي هكا. نجيبوه لهنا نفرغوه في le moule تاعنا. وهنا يا خياتي نزيد نجيب هادوك رقائق تاع الشوفان، نزيد نرميهم له هكذاك من فوق هكذا، ونخليو هذا الخبز تاعنا يخمر، يزيد شوية في ال volume ديالو. ونسخنوا ال four تاعنا déjà دوك نشعلوه باش يسخن le temps اللي هذا يخمر باش يسخن مليح، ونديروه يطيب حتى كي نشوفوا les côtés تاعو حمار، وندخلوا le couteau ولا الموس ولا cure-dent هذوك تاع الشواء نلقاوهم ناشفين، نعرفوه باللي طاب. خياتي هنا بعد ما وجد الخبز تاعنا، شوفوا كيفاش جا ما شاء الله. ها هو دوك نقطعه لكم وتشوفوه من داخل. نبداو بسم الله. وانا خليته برد قبل parce que impossible باش نقطعوه هكذاك وهو سخون. هاوليك خياتي بعد ما قطعت الخبز تاعنا، شوفوا كيفاش جا كاع متقب من الداخل، الله يبارك ما شاء الله. ويعني الفرينة تاع القمح الكامل بنينه وصحية. نتمنى ان شاء الله خياتي يكون عجبكم وتجربوه. دوك ما قاعد لي غير نقول لكم بقاو على خير وصحة فطوركم.